لو كنت بتفكر تعرف إيه اللي ممكن يحصل في المستقبل، خليني أحكي لك قصة غريبة هتخليك تفكر مرتين. تخيل معايا بنت عادية زينا، ليلى، طالبة جامعية، حياتها ماشية على نظام ثابت كل يوم. بس في يوم صحيت الصبح على صوت تنبيه غريب من موبايلها، رسالة صوتية من رقم مجهول. ولما فتحتها قلبها وقف للحظة. الصوت اللي سمعته كان صوتها هي، بس أكبر في السن، بتتكلم من المستقبل. لو سمعتي الرسالة دي للآخر، حياتك مش هتبقى زي ما كانت. كده بدأت الرسالة، وليلى واقفة مش قادرة تصدق اللي بيحصل. إزاي ممكن تكون دي هي؟ وليه دلوقتي؟ الرسالة كملت بتحذير خطير: مكان معين لازم متروحوش النهاردة، حادث كبير هيحصل هناك، حادث ممكن يغير مسار حياتها للأبد. بس المشكلة إن أي تغيير في الأحداث ممكن يجيب نتائج أسوأ. لو رحت النهاردة، في حد مش هيرجع تاني. دلوقتي ليلى قدام اختيار صعب: تصدق الرسالة ولا تتجاهلها، تحاول تنقذ اللي ممكن يحصل ولا تسيب الأمور تمشي زي ما هي مكتوبة. الحلقة دي مجرد البداية، في أسرار كتير لسه مخبية، ورسائل تانية في الطريق، كل واحدة فيها جزء من لغز كبير هيكشف مصير العالم كله. عايز تعرف إيه اللي هيحصل؟ متنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان متفوتش باقي الحلقات. وقول لي في التعليقات، لو كنت مكان ليلى كنت هتعمل إيه؟ شوفكم في الحلقة الجاية اللي فيها هنعرف إيه اللي ممكن يحصل لو ليلى قررت تغير المستقبل.